السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشوفوا ان شاء الله كيفاش نقوموا بتمديد كابل كواكسيال. هذا كابل الشاشة، كابل التلفاز، كابل الساتيليت. دونك الغرض هو الزيادة في الطول ديالو، يعني ملي كنبغيو نديرو ان اوتر مورسو، يعني طرف اخر، او اذا تقطع لينا الكابل وبغينا نعاودو نقوم بالتركيب ديالو، يعني تركيب طرفين او قطعتين من الكابل بهاد لا ليزون كما كتشوفوا. دوك ندوزو على بركة الله، نحاولوا نعتبروا بان هذا هو الطرف الاول وهذا هو الطرف الثاني. دونك كناخذوا لو فيش اف، كناخذوا العبار تقريبا، نخلي واحد شويه فين يهبط الفيش. دونك كنحاولوا نزرحوا هاد لابارتي الاولى ديال البلاستيك هكايا بواسطه السكين ولا اي حاجه حاده. دونك قمنا بالازاله الطرف الاول، كنقوم باللف ديال هاد الشبكه هادي بلاماس. هاد الطبقه العازله كنحاولوا نستغناو عليها كما كنشوفوا. الان كنقوموا بازاله هاد الطبقه الثالثه اسفنجيه، نضربوا شويه من الفوق من التحت، وفوق كنقوموا باللف حتى نخرجوا هاد لابارتي. دونك من بعد كندوزو التركيب ديال لو فيش. الدور ديال هاد لو فيش كما قلنا انه خاصو يقيس هاد لاماس، يقيس هاد الشبكه هادي، ولكن ما يقيسش هاد القلب، هاد النحاس. دونك نقومو بالتثبيت ديالو جيدا، استهانه، كندورو بحال شكل فيلتاج، كنستعملو بيدينا ولا بالبانس. كما كتشوفوا، والاهم انه ما خاصش هاد الشبكه هو الشعرات ما خصهمش يقيسوا هاد النحاس، هذه اهم حاجه. دونك نقوم بالتثبيت باللصاق بشويه سكوتش. دونك هكذا كنكونوا انتهينا من الطرف الاول. ندوزو للطرف الثاني، نقوموا بنفس العمليه. دونك كناخذوا لو فيش ديالنا، كناخذوا العبار، نقوم بجرح الكابل. نفس العمليه كنقوم بفتل هاد الشعيرات وازاله الطبقه العازله. كناخذ شويه العبار تقريبا النص، وكنجرحو من الفوق ومن التحت، وندورو من بعد كنحاولو نركبو لو فيش. يمكننا نستعنو بعد كيمكن لي ندريسي هذا حيت عوج واحد شويه، كنبقى كليا نقوم باللصاق.
من بعد كندوزو اهم شيء هو تركيب هذه القطعه. دونك اذا كنمشيو للطرف الاول فهي في نفس الطرفين كما ركبناها بحال هاد القطعه كتحافظ لينا على انها الى حيت يمكن لينا نركبوا الكابل نورمالمون نشانتيو كما كنقولوا نلصقوه وكيخدم نورمالمون عادي. مي المشكل هو في العوامل التاليه ملي غتبشت عليه وغادي تكون الشتا والصيف والشمس، من بعد غادي تصدى وغادي ميبقاش يدوز الاشاره. دونك كندوزو للطرف الثاني كما كتشوفوا، كنحاول نضغط جيدا كما كتلاحظوا هنا قمنا بتركيب الطرفين. من بعد كنجيب شويه الاسحاق وهكذا كنكونوا قد انتهينا. دونك بهاد العمليه كنكونوا صيبنا واحد الكابل مقاوم للماء والشمس كيحافظنا على الاشاره ديالنا. شكرا.